هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. إذا كنت تواجه مشاكل في بطارية جهاز لينوفو ثينك باد X1 فلا داعي للقلق. سنقدم لك في هذا الدليل خطوات واضحة لتغيير البطارية بنفسك. قبل البدء تأكد من أن لديك الأدوات اللازمة مثل مفك البراغي ووسيلة لحماية نفسك من الكهرباء الساكنة. الخطوة 1: إعداد المكان. ابحث عن مكان واسع ومضاء جيدا للعمل. تأكد من وجود سطح مستو لوضع جهاز كمبيوتر عليه. الخطوة 2: إيقاف تشغيل الجهاز. قبل كل شيء قم بإيقاف تشغيل جهاز لينوفو ثينك باد X1 وفصل الشاحن. تأكد من عدم وجود أي توصيلات كهربائية. الخطوة 3: إزالة الغطاء الخلفي. باستخدام مفك البراغي قم بإزالة البراغي التي تثبت الغطاء الخلفي. احرص على وضع البراغي في مكان آمن لتجنب فقدانها. بعد إزالة البراغي ارفع الغطاء برفق. الخطوة 4: تحديد موقع البطارية. ستجد البطارية في الجزء الداخلي من الجهاز. تحقق من كيفية تثبيتها، فقد تكون هناك براغي أو مشابك تحتاج إلى فكها. الخطوة 5: فصل البطارية القديمة. قم بفصل كابل البطارية برفق. تأكد من أنك لا تبذل جهدا كبيرا حتى لا تتلف المكونات الأخرى. الخطوة 6: تركيب البطارية الجديدة. خذ البطارية الجديدة وابدأ بتوصيل كابلها باللوحة الأم. تأكد من أن التوصيل محكم. ثم قم بتثبيت البطارية باستخدام البراغي أو المشابك التي أزلتها سابقا. الخطوة 7: إعادة تركيب الغطاء الخلفي. بعد تثبيت البطارية قم بإعادة تركيب الغطاء الخلفي للجهاز. تأكد من أن كل شيء في مكانه وثابت. الخطوة 8: تشغيل الجهاز. قم بتشغيل جهازك وتحقق من أن البطارية تعمل بشكل صحيح. يمكنك مراقبة عمر البطارية من خلال إعدادات النظام. إذا واجهتك أي صعوبات أو كنت غير متأكد من أي خطوة، يمكنك الاستفادة من خدمة التشخيص المجاني لدينا. نحن نقدم أيضا خدمة الاستلام من المنزل لتسهيل عملية الإصلاح. بعد الفحص سنقوم بتقدير التكلفة قبل أي إصلاحات، مما يساعدك على اتخاذ القرار الصحيح. بهذه الخطوات يمكنك تغيير بطارية لينوفو ثينك باد X1 بسهولة وبدون مشكلات. نتمنى لك التوفيق في تجربتك. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.